يوم 21 يونيو يوم مش ممكن أنساه. ماما الصبح قالت لبابا رايحة أزور صاحبتي المريضة في المستشفى. وأخدتني معاها. بابا كان في البيت قاعد ساكت غرقان في همومه بيفكر هيجيب فلوس منين، وقال لها بس ما تتأخريش. ركبنا الحنطور وماما ميلت عليا وهمست وقالت ما تقولش لباباك حاجة عن المشوار ده، فاهم؟ أنا كل اللي شاغلني مجلة ميكي اللي لسه ما فتحتهاش، عاوز أرجع بسرعة ألعب وأتفرج. عدينا من السيد البدوي وعدينا على الصاغة، محلات دهب كتير. الرجالة العواجيز قاعدين كل واحد فيهم بيبص كأن الدنيا كلها متأمرة عليه، وبيوزن الدهب وبيشرب قهوة محوجة. ماما دخلت محل وقالت لي اقعد هنا شوية يا حبيبي. طلعت من شنطتها اسورة وسلسلة دهب وقالت للراجل. بكام دول؟ الراجل بص ووزنهم ورمى رقم. ماما ما اقتنعتش وبدأت تقول البيت بيمر بظروف صعبة، حاول تساعدنا شوية. لفينا على محلات كتير وانا زهقت، وفي الاخر اخدت ماما شوية فلوس واشتريت لي حب العزيز. رجبنا حنطور تاني وماما مالت عليا وقالت زي ما قلت لك احنا كنا في المستشفى، ما حصلش حاجة تانية. ساعتها فهمت ان كنت الحماية. ماما ما كانتش تقدر تنزل الصاغة لوحدها بعد المغرب، وكان لازم يبقى فيه طفل معاها حتى لو مش فاهم حاجة. رجعنا البيت ونسيت كل حاجة، انا بس كنت بفكر في مجلة ميكي. ماما قالت بص يا راجل، لقيت ظرف فيه فلوس في جيب بدلتك القديمة، ازاي تنسى مبلغ زي ده؟ بابا صدق وقعد يعد الفلوس ويقول الحمد لله الحمد لله يا رب. مفيش حد بينسى مبلغ زي كده، بس ماما كانت مقنعة جدا. تفاصيل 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 هي اللي بتشكلنا، هي اللي بتخلي مننا ناس حقيقيين. 21 يونيو مش كفاية يكون عيد الأب، ولا 21 مارس بس للأم. الناس دي يستاهلوا إن السنة كلها تبقى ليهم.